مساء الخير خاوتي خواتاتي, bonsoir tout le monde, مرحبا بكم, السلام عليكم. هل انتم في الاستماع؟ خاوتي خواتاتي, مساء الخير عليكم. Est-ce que vous êtes à l'écoute؟ ومرحبا بكم. Une soirée spéciale, les lives d'Algérie Part sont de retour. Nous sommes là. Analyse, enquête, investigation, révélation, débat. Aucune censure, aucun tabou. مرحبا بكم خاوتي خواتاتي. Est-ce que جماعة من لهنا, est-ce que راهم يسمعوا فينا, est-ce que راهم يشوفوا فينا؟ Est-ce que l'image elle est bonne عندكم يا جماعة؟ نستناو juste quelques petites secondes باش الجماعة كاع يلحقوا ال train, يضربوا يطلعوا في ال train معنا. أزول فلاون خاوتي خواتاتي, encore une fois مساء الخير عليكم. كما قلت لكم, le menu de ce soir, ça sera un menu un peu spécial. C'est une élection. اليوم عندنا menu un peu spécial. مرحبا بكم encore une fois خاوتي خواتاتي, واهلا وسهلا كاع الجزائريين والجزائريات الوطن والجزائريين الجاليه الجزائريه, tous les Algériens qui viennent de toutes les 48 wilayas ولا de toutes les régions du monde اللي يتبعونا ديما في Algérie Part. مرحبا بكم. تبعتوا certainement البارح, درنا لكم plusieurs lives في Algérie Part, درنا une journée spéciale élection présidentielle. كانوا معنا des chroniqueurs, كانوا معنا des observateurs, des militants, des syndicalistes. On a essayé de décrypter, on a essayé d'expliquer. حنا notre objectif يا جماعه, نقولوها بكل حريه, حنا on n'est pas, ما رانا ضد ما رانا معاه, حنا رانا مع الحق. وحنا الحق هو شنو؟ هو اننا نعطوا les Algériens une information qui est fiable, une information détaillée, des vraies explications, une vraie analyse, et toujours ne pas être sous le diktat de la censure. وحنا ما نستعرفوا aucune censure وما عندنا aucune ligne rouge. وحنا la seule ligne rouge تاعنا, c'est le respect de la vie privée تاع الناس, et c'est l'intérêt national de l'Algérie, et c'est le respect des sentiments les plus intimes des Algériens. Mais à part ça, حنا on s'autorise le droit de parler de tout, d'aborder tous les sujets, d'essayer au moins على نشوفوا التضليل الاعلامي. وراح نتكلم بزاف اليوم على التضليل الاعلامي وعلى البروباغندا وعلى la manipulation اللي صارت في البلاد. C'est tout simplement du jamais vu. والله العظيم رانا متابعين, نقولها ونعاودها, والهضره هذه بزاف ناس يعني لاموني عليها واشتكاو مني وانتقدوني، ولكن هذه حقيقه. L'Algérie تاع اليوم رانا نمشوا على خطوات مصر تاع السيسي، وما راهيش حاجة غريبة انه اول رئيس اجنبي اتصل وبعث برقية للجزائر باش يهني تبون على الفوز تاعو في الانتخابات اللي داروها البارح هو السيسي الدكتاتور تاع مصر. ماهيش صدفة, ce n'est pas une surprise, parce que حنا رانا في ال modèle de Sissi. Et avant d'aborder donc ce qui s'est passé hier, on a suffisamment expliqué. بالك درنا trois débats البارح jusqu'à 21h 22h. حنا كنا نحكوا معاكم في Algérie Part, on vous a donné en exclusivité, قلنا لكم باللي تبون راح يديها. On s'est pas trompé finalement, الحمد لله, ce qui prouve que حنايا عندنا مصادر وحنا on a des sources، وحنا ماناش نهضروا في البلبل باش نبلبلوا، ماناش نديروا في التعليقات هكذا نهضروا في باطل. حنا nous faisons un journalisme d'investigation qui consiste à multiplier les sources, à recouper les informations et à avoir des gens fiables qui sont au sein des institutions du régime algérien pour qu'ils puissent nous donner des informations. احنا قلنا البارح في الليل باللي عبد المجيد تبون راح يديها وراح يكون هو الاول، وكي بقات 11% برك من les bulletins de vote à dépouiller، قلنا لكم بلي راهو الحق 50%، و finalement الحق حتى 58% exactement كما يقولوا هما. احنا ماناش نقولوا الارقام حقيقيه، حنا كصحفيين نجيب لكم الارقام، نعطوا لكم المعلومات كيما راه يدير فيها النظام قبل ما النظام يتكلم عليها. حنا on n'est pas là pour dire est-ce que ces informations sont vraies ولا sont fausses, est-ce que ces chiffres sont vrais ولا sont faux. On va en parler dans cette émission ce soir, mais il était question pour nous de vous dire voilà ce qui se passe à l'intérieur des institutions du système et voilà ce que le système va annoncer et va faire. Et ça s'est passé exactement comme ça, puisque Tebboune deuxième, Bengrina, Tebboune premier, Bengrina deuxième, 58%, 59% pratiquement. Est-ce que c'est des chiffres؟ راح نحكوا عليهم من بعد، على قضيه الارقام وقضيه الحقائق، واش صار البارح في الليل، وعلاش ميهوبي finalement لقى روحو quatrième، وكيفاش بن قرينا لقى روحو deuxième، وواش صرا في les coulisses. دوك نتكلموا عليها. انا ما نقدرش ندير حصه, je ne peux pas faire une émission sans que je parle de la répression des droits de l'homme de nos compatriotes. انا ما نقدرش نبدا اي حصه ونقدر اي وندي اي نجوز في كيش منبر بدون ما نتكلم على حقوق الانسان ولا حقوق الجزائريين. البارح صرا من البارح واليوم، البارح الخميس واليوم الجمعه, c'était les 2 jours noirs de la répression en Algérie. الضرب اللي صرا، les arrestations اللي صراو، الناس، عدد كبير من الناس ترفدوا، كي راح ال commissariat مازال ما صبناهمش. شفت حنا contrairement aux autres médias algériens vraiment qui se sont tés de manière qui ont observé un silence honteux face au dérapage des services de sécurité, face aux atteintes caractérisées aux droits de l'homme, face à la حقرة. شفنا les images que nous avons publiées، كيفاش ال policiers يصدموا على الناس، يضربوهم. شفنا tout à l'heure sur la page Facebook اللي حطيناها احنا في Algérie Part la vidéo اللي في وهران، كيفاش يضربوا في النساء، كيفاش يضربوا في الشيوخ، n'importe qui. البارح الخميس كيفاش كان تجمع سلمي و la police صدموا على الغاشي، بداو يصيدوا فيهم كانهم سراقين، كانهم يتعاملوا مع ارهاب ولا يتعاملوا. هذو مواطنين سلميين خرجوا البارح في حقهم الدستوري والشرعي يقولوا لا الانتخابات مع العصابات، ما كسروا ما ضربوا ما والو. اليوم يا جماعه، البارح واليوم la répression صارت العجب، لحقنا à une étape très dangereuse. انا ليا ما كاش فرق اليوم بين مصر تاع السيسي والجزائر تاع تبون ولا تاع قايد صالح. الفرق الوحيد انه في مصر تيروا على الناس ب les balles، هم يتيروا عليهم ب les kalachs وقتلوا عدد كبير من الناس اللي كانوا مع الاخوان المسلمين، وعدد من الناس يحطوهم في الحباس. في الجزائر مازال ما لحقناش l'étape هذيك، والحمد لله، ان شاء الله ما نلحقولهاش. وحنا نناضلوا ولا نهضروا justement باش ما نلحقوش هذيك l'étape. هذا هو الهدف تاع النضال تاعنا والهدف. انا في حنا انا في المنفى شخصيا، ماني نشوف يما، ماني نشوف بابا، ماني نشوف حتى واحد. راني هنا ناضل à travers le journalisme, c'est ce que je sais faire de plus, c'est mon métier. Je ne suis pas plus, je ne suis qu'un journaliste, mais je suis le porte-parole aussi et je me dois d'être le porte-parole de ces Algériens qui luttent pacifiquement, qui sortent pacifiquement dans les rues et qui sont embarqués, arrêtés, maltraités. Et c'est de mon devoir d'avertir et de lancer les avertissements et de lutter contre ce projet dictatorial qui est en train de s'installer dans notre pays. ملاحظة برك يا خاوتي خواتاتي باش تعرفوا الفرق بين الصحافة الحقيقية والبروباغندا ولا soumission والشيتا. شوفوا اليوم واش صرا في la conférence de presse تاع تبون. ياك تبون اليوم جوايه 6، 5:30، 6، دار يعني مؤتمر صحفي وجاو ليه كاع الصحافه الجزائريه، حتى بعض الوسائل الاعلاميه الخارجيه جاو داروا مؤتمر باش تبون يهضر على الفوز تاعو، على les résultats تاعو. دوك نحكوا عليهم من بعد. المهم دوك هذا جزء مهم بزاف parce que جزء حقوق الانسان وجزء الحقره et cetera, c'est terrible, terrible, c'est très important. يا جماعه، في اليوم مئات من الصحفيين كانوا قدام تبون، ما كاش واحد، ما كاش وحده سقساتو على الضرب والحقره اللي صارت في الجزائر البارح واليوم، وما كاش واحد ولا وحده اللي سقساه على les détenus d'opinion et les détenus politiques. سقساوه كاع الاسئله تاع العالم، سقساوه على فرنسا، سقساوه على اوروبا، سقساوه على la Kabylie، ما سقساوهش يا ترى انت كرئيس جديد وش هو التعليق تاعك انك انت داروك رئيس، alors que في بلاد، هذه البلاد اللي داروك انت فيها رئيس، يعني من باب الحريه بدات تتكلم بلي حريه الشعب، وراك تقول يا تبون بلي انا الشعب انتخبني بكل حريه. وين راهي الحريه يا جماعه كي نشوفوا بلي مئات من الجزائريين راهم في الحباس منذ اشهر parce que خرجوا بلافته سياسيه ولا خرجوا بعلم امازيغي ولا خرجوا باش يتكلموا باش يطالبوا التغيير الجذري؟ وهذا تبون الرئيس الجديد هو كي نصب روح، كي نصبوه، كي يقول وكي ربح وكي دار la première conférence تاعو تكلم على الحراك ويقول ويعاود في افكار الحراك. اذا donc علاش الناس الزواوله كي خرجوا في الشارع وتكلموا على افكار الحراك وعلى التغيير الجذري وعلى الحريه وعلى حرب الفساد وعلى الهويه تاعهم رفدتوهم وحطيتوهم في الحبس؟ Aucun commentaire. Je n'ai jamais vu dans l'histoire politique mondiale, en tout cas contemporaine، يعني في العصر الحديث، في العصر اللي انا عايشين فيه، ما شفتش ان رئيس جمهوريه يربح انتخابات وما يقول حتى كلمه على الحقره، على الضرب. على الناس اللي ترفدوا حطوهم في الحباس، بلا حتى كلمه. يا اخي، رئيس جمهوريه جديد في بلاد بورقعه مسكين، مجاهد اكثر من 80 سنه، راهو يدور بين السبيطار والسجن. هذه هي الحريه تاع الشعب الجزائري، يقدر ينتخب فيها. درنا رئيس جديد وكريم طابو مسكين مرمي في الحبس في القليعه لتهم على جال des publications sur Facebook. خلينا من فضيل بوماله كيف كيف، خلينا من سمير بالعربي كيف كيف، وعدد كبير من الزواوله، نساء ورجال، اللي مازالهم في الحباس وضربوهم ب6 شهور وعام، وحتى صحفي ما طرح سؤال على تبون على قضية سجناء الرأي ولا سجناء السياسيين، كأنها صحافة جزائرية، صحافة عايشة في la Suède ولا عايشة في la Suisse ولا عايشة في كيش دولة ما كاينش مشاكل مع حقوق الإنسان، ولا كأنه صحافة جزائرية ما تستعرفش مع حقوق الإنسان. هذه je tiens à le dénoncer. حنا في Algérie Part, nous avons des valeurs et je le dis, je le redis, nous, c'est important que nous allons défendre la cause des détenus d'opinion et des détenus politiques jusqu'au bout. Et il n'est pas normal, moralement, politiquement, constitutionnellement, il n'est pas possible, il n'est pas normal d'élire un président au moment où tu mets des centaines de personnes en prison. هذه ما صراتش. وكي تجي رئيس جديد، كي يجي يتكلم على كاع المواضيع غير على الناس اللي مرميين في الحبس ومحقورين. زيد اليوم خلينا نروحوا الحباس. البارح برك الضرب اللي صرا، المشاكل اللي صراو اكثر في سطيف. البارح لحقوا le nombre des arrestations في سطيف jusqu'à 500، 500 arrestations en une journée. كي خرجوا الناس في سطيف البارح خميس 12 ديسمبر وطالبوا، قال لك لا الانتخابات، لا للتزوير، لا للنظام. 500 arrestations a été comptabilisées par des sources locales, des avocats et des militants des droits de l'homme. لازم نولوا وقت الاستعمار الفرنسي باش نعاودوا نشوف باش نشوفوا ارقام وحالات كيما هادو. صح ما قتلوهمش، صح ما تيراوش عليهم بلا ما ضربوهم، ما قتلوهم، ما عذبوهمش، ولكن رفدوا 500 شاب جزائري، ومنهم نساء ومنهم رجال، واغلبيتهم خرجوا صح، ولكن خرجوا وحده تاع الليل، كاين اللي خرج على 2 تاع الصباح. 500 arrestations pour des gens qui ont sorti manifester. انت دير انتخابات وتقول باللي الشعب راهو حر، وكي يخرج الشعب ويتكلم في الشارع ترفدوا وتحطوا في الحبس. هذه في سطيف برك، هذه البارح برك في سطيف. خلينا الاحداث اللي صارت في بجايه وفي تيزي وزو، وين des jeunes ont été provoqués و les affrontements، وما كاين حتى وسيله اعلاميه جزائريه ما ورات الناس qui sont blessés. كاين اللي راح له مسكين عينيه، كاين اللي راح له رجليه، كاين اللي تبليسا des balles en caoutchouc. C'est terrible. Comment un président peut être élu dans des conditions pareilles? Il ne fait même pas de commentaires. Et comment une presse زعما qui veut être libre غير تلاقى مع ال président جديد, elle ne lui pose aucune question là-dessus? صح les événements, je ne vais pas beaucoup parler des événements de la Kabylie، نخليها الجزء الاخير. Tout ce que je dis, peut-être صح في la Kabylie, il y a des jeunes qui ont exagéré, ils ont provoqué avec les services de sécurité, mais il y a eu une répression terrible en contrepartie où l'usage de la force était disproportionné. Il y a un usage de la force qui était complètement excessif et injustifié. معليش، نقعدوا البارح برك في سطيف، حكيت لكم على les arrestations. في اليوم الجمعة زاد خرج الشعب كيف كيف، عاود نضربوا، la police تضرب وتطيح. Au moment وين تبون كان يدير la conférence de presse تاعو، ولا au moment وين محمد شرفي رئيس الهيئه المستقله الانتخابات يعطي في résultats، الشرطه وسائل الامن تضرب في الشعب وترفد في الناس وتحطوا في الحبس، وتحطوا في الحباس في les jours les commissariats. في وهران برك on a comptabilisé 400 arrestations. اليوم في وهران 400 arrestations، 400 pratiquement arrestations. سطيف البارح 500 arrestations، اليوم في وهران 400 arrestations. C'est des chiffres astronomiques, astronomiques. زيد في تلمسان حكموا عشرات، presque 100 arrestations rien qu'à تلمسان. زيد 10 منهم، 18 personnes ont été gardées، داروا لهم une garde à vue où ils vont être présentés devant le procureur de la République نهار الحد le 15 décembre. نهار الحد 15 ديسمبر، 18 جزائري وجزائريه راح، la plupart من رجال جزائريين نقولوها، mais 18 citoyens algériens حكموهم في تلمسان. Il y a eu presque 100 arrestations في تلمسان، 18 قعدوهم en garde à vue, ils vont être présentés devant le procureur de la République le 15 décembre. أين هي الحرية كنت تكلموا عليها؟ أين هي حرية الانتخاب هذه كنت تكلموا عليها؟ كيفاش رئيس جديد يقابلكم وانتم ما تقولولوش ها جماعة الشباب تاعنا يروحوا الحباس؟ C'est pas possible. والعقل وين راه؟ وين راه؟ رحت، وين راه الروح الوطنيه؟ وين راه حب الحق؟ C'est l'impression qu'en Algérie, on a perdu le sens des valeurs. نزيد لكم في سعيده اليوم برك، هذه سعيده، خلينا من البارح واش صرا. يعني كان نحسب واش combien les arrestations تاع البارح وتاع اليوم، نخرجوا بارقام خياليه، des chiffres astronomiques dignes d'une dictature, dignes. Il n'y a aucune différence بين l'Égypte d'El Sisi et l'Algérie d'aujourd'hui. برك الفرق باللي مصر راهم يتيراو على الناس وحنا مازال ما لحقناش ليها، وان شاء الله ما نلحقوش ليها، et on va tout faire باش ما نلحقوش ليها. في سعيده 65 personnes ont été arrêtées، 65. مدينه صغيره، تلمسان قريب 100، سعيده 65، وهران 400. C'est quand même des chiffres énormes, énormes. والناس ساكته، normal، ما تهدرش، تروح تتكلم عن الانتخابات. C'est ما في وهران les arrestations بداو à partir de 14h30 اليوم، عاد من 2:30 هما يرفدوا، من 2:30 هما يرفدوا. Et la liste كبيره، فيها مالك شكايليه، شريفه قدوري ازاروقان، كريم بالسعود، كاين فيهم طفل نساء مساكن، مريم عبيد بسعود، كاين سعيد اساعد، كاين هذا سعيد اساعد journaliste في Liberté، صحفي en plus، مهدي ازروان، سامي نايت بهلول، زيد عدد كبير، سالمة داود مرأة مسكينة، سليم بن عيسى. هادو كاع ترفدوا لانهم خرجوا اليوم. فرح ولد محمد كيف كيف، مرأة مسكينة. هادو كاع ناس خرجوا، ترفدوا وترماو ودوهم، وكاين اللي ضربوهم، وشفنا les images تاع وهران اليوم، يعني ضرب مبرح كما يقولوا. Ils ont été vraiment matraqués, ils ont été vraiment brutalisés. Alors c'est quoi leur tort? C'est quoi leur واش داروا مسكين؟ واش الجريمه تاعهم؟ خرجوا للشارع باش يقولوا لما ناس متفقين مع الانتخابات وما ناس متفقين مع حلولكم السياسيه. هذا رايهم سيدي، رايهم. ياك انتم قلتوا بلي انتخبوا في حريه، خلوا الناس تودوا، اللي ما يحبش ينتخب يشارك في مظاهره ويكون حريه. علاش تضربوا؟ ضربك ما ضربش، كسروا ما كسروش، قطعوا طريق ما قطعوش طريق، حرقوا بنوات في الطريق، ما داروا والو. C'est quand même grave, c'est quand même grave. تيزي وزو اليوم، البارح il y a eu des émeutes et des affrontements. Au lieu de calmer la situation et de laisser le calme revenir, ils ont procédé à 54 arrestations. 54 arrestations في تيزي وزو، منهم un mineur، ولحد الان مازالهم في ال commissariat central تاع تيزي وزو، داروا لهم garde à vue، وبالك نهار الحد ils vont les présenter devant procureur de la République، وكيل الجمهوريه. يعني الجزائر التغيير، وهذا الطريق كما هما يعيطوا، كما السلطه الجزائريه سمتها الطريق للتغيير. ما كاينش طريق للتغيير، كاين الطريق للحبس، الطريق الى السجن، الطريق الى التعسف، الطريق للضرب، الطريق الى الاستبداد. هذا هو الطريق تاع الصح. وما كاين حتى واحد مع كانت عنده الشجاعه يحكم ميكرو يهضر مع تبون، قال يا سي تبون، انت رئيس جديد، ام انتخبوك جماعه، صح، انتخبوك ارقام، انتخبوك واحد 4 ملايين جزائري، وهذه ارقام رسميه، وبعد نتكلموا على الارقام الحقيقيه. وانت واحد فيما قالوا يا سي رئيس جمهوريه جديد، درنا تعليق، الناس راهم يضربوا، راهم يطيحوا الحباس، راهم يطيحوا عليهم الاخر، des blessés graves، كاين عين، كاين قاس في عينه، كاين يتكسر من يدو، et cetera. Est-ce qu'il faudrait venir à des morts pour se mobiliser et dire ça suffit de la répression? Mais non, on ne va pas attendre à ce qu'il y ait des morts يا جماعة. On va pas attendre. كيفاش انتم قاعدين derrière des caméras au chaud dans des salles de conférence, vous ne dites rien? وين راهم السياسيين؟ وين راهم هادو les candidats هادو؟ نحكوا عليهم على كل حال بالواحد. Donc les arrestations هضرنا عليهم. في تلمسان 4 femmes، 4 femmes من les 18 هادو qui seront présentées نهار الحد devant procureur de la République. ارقام مخيفه، حقائق اللي vraiment y a encore, il faudrait بالك لازم نهضر معاكم واحد 6 سوايع ولا 4 سوايع باش نحكي لكم شكون، شحال واحد من ضربوه، شحال واحد دخلوه الحبس في تلمسان. Pire في تلمسان، parce que انا في تلمسان، واحد اسمه صديق سايح اللي خوه راهو في الحبس، خوه اسمه عيصم سايح. صديق سايح il a été kidnappé، جاو ناس avec une Peugeot 206 en civil، رفدوه وداوه. لحد الان مازال ما سمعناش من صديق سايح. هذا شاب جزائري، جا خوه في الحبس، رفدوه. هذا شاب جزائري bien sûr، من الناس اللي خرجوا في الحراك والجماعه، من اصحاب الحراك، من الناس اللي نادوا بالتغيير، جزائري كما كاع جزائريين وجزائريين في الحراك راهم يطالبوا بالتغيير. رفدوه اليوم يا جماعه. انا في 2019، انا داخل في 2020. شوفوا يعني كيفاش راهم يتعاملوا مع الشعب الجزائري، وقال لك انتخبنا وطريق الى التغيير ونديها، والشعب الجزائري يكون فاخر وحنا ننتخبوا الجزائريين. يا اخي تبون، يا جماعه اللي راكم معاه. قيموا، خافوا ربي شويه، خافوا ربي. Comment vous expliquez que واحد كيما صديق سايح يترفد بالطريقه هذه ويخليوه ويرميوه، ماشي يرميوه، مثلا ما عبالش وين راح، خطفوها، kidnapping, on kidnappe des citoyens. هذه صارت في التسعينات، هذه كانت تصرا في التسعينات. Donc اذا الجزائر حتولي التسعينات، اذا المشروع تاعهم السياسي انهم malgré الانتخابات نولوا نروحوا التسعينات، كيف كيف. وعدد الشباب الجزائريين وحتى الفتيات، يعني ماشي غير الرجال، كي رجال كي نساء، le nombre d'Algériens et d'Algériennes qui ont disparu et qui n'ont pas encore donné de nouvelles jusqu'à maintenant, il est terrible. نعطيكم بالك اسم واحد اخر، السي حكيم دربال، حكموه اليوم في اودان، jusqu'à maintenant on est sans nouvelles. ما على بالناش وين راه، وين راه حكيم دربال، ما على بالناش، on sait pas. عدد يعني vraiment ما تيسمسيلت، حتى في تيسمسيلت jusqu'à maintenant des personnes ont été arrêtées وما على بالناش وين راهم، منهم مولود زلاطي، عبد القادر بالقايد، وعليد عبد الحميد، بدر الدين عبد الحميد. هادو مواطنين جزائريين اللي خطفوهم، اللي رفدوهم، واحد ما على بالناش même pas وين راهم. C'est des réalités complètement amères. Donc on ne peut pas parler de liberté. لازم الانسان يحسم ما يحشم على روحه. Ou vous êtes une dictature et vous l'assumez, ou vous arrêtez d'insulter l'intelligence des gens. Ou vous arrêtez d'insulter l'intelligence des gens. ما تقدرش تسب ذكاء الناس. ما تقدرش. كيف كيف عين تيموشنت، مسكين انسان يقري الامازيغيه، نبيل مشيش، كيف كيف il a été arrêté، ما لحد الان ما بالناش وين راه، ni العائله تاعو ni et cetera. كاين ناس، كاين مساكن اباء، كاين امهات راهم يخرجوا يروحوا ال commissariat، ال commissariat يحوسوا على اولادهم، يا ولاد وليدنا ما دخلش للدار، خرج اليوم باش يروح يساند الحراك، مازال ما دخلش للدار، وين راه؟ وين راه؟ Par exemple كيما le jeune عمر وازي، le jeune عمر هذا وازي المسطوالي، حتى دوكا pratiquement عندها شحال ساعه، 10 ونص تاع الليل، حتى 9 ونص تاع الليل باش العائله تاعو صابتو dans un commissariat، وخوه كان يحوس عليه من commissariat ل commissariat. C'est grave. هذو طرق استعماريه، هذا العنف هذا اللي ما عنده حتى مبرر. ياك نتوما راكم تقولوا ما انتم تامنوا بالامن الامن القومي وباللي الامن هو وما لازمش، وراكم على المصالح الوطنيه وراكم تحموا في الجزائريين. واليوم تبون في اول تصريح اعلامي تاعو كي دار la conférence de presse تاعو قال لك انا راني حاب je veux dialoguer و je donne ma main au حراك et cetera. Quel dialogue peut se faire avec des arrestations pareilles? Quel dialogue peut se faire avec des gens مساكن، avec des gens يترفدوا، يجوا لهم des agents en civil يرفدوهم يدوهم في طوموبيل ما بلاش وين راهم؟ واش من dialogue تقدر ديروا مع عائلات يخرجوا حتى 10 تاع الليل باش يصيبوا ولادهم في les commissariats؟ خلينا من الضرب، خلينا من الناس اللي راهم في السبيطارات اللي aucune caméra ne les a filmés. والحمد لله كاين فيسبوك، لو كان ما كاينش فيسبوك la répression en Algérie aurait été encore plus terrible. Quel type de dialogue on peut faire dans des conditions pareilles? Quel type de dialogue? Donc quand quelqu'un fait une déclaration, à la moindre des choses, les journalistes qui étaient sur place, قال monsieur تبون سمحنا لك تدخل dialogue، ها واش كاين، ها واش كاين، 500 arrestations في سطيف، c'est terrible, c'est une mesure de dialogue. 400 arrestations في وهران، c'est une mesure de dialogue. معليش نقولوا تبون ماهوش مسؤول على الحكايه هذه، وباللي حتى اليوم باش يولي رئيس جمهوريه، وباللي ما نقدروش نحملوه كاع المسؤوليه. ندخلوا دوك ال sujet deuxième بعد ما تكلمنا عن حقوق الانسان والحاله الكارثيه اللي راهي فيها بلادنا، ورانا رايحين، رانا ماشيين، كي نشوفوا هادو الطريقه هادو كيفاش كانوا يتعاملوا مع الشعب الجزائري والناس كاع. انا يعجبوني الناس les hypocrites اللي ما عندهم ni دين ni مله، يسبك في الفيسبوك يقول لك انتم خلونا نفوتو، ما خليتوناش نفوتيو. صح، ياك رحتوا فوتيتو، y a pas eu de gens qui vous ont empêché de voter. انا ما شفت aucune image en Algérie وين صحاب الحراك راحوا منعوا ناس يروحوا يفوتيو. صارت la Kabylie، كسروا les urnes, ok, mais n'ont pas empêché des gens d'aller voter. En Kabylie, personne n'a voté et on va aborder ce sujet-là. Maintenant, وعلاش نتوما qui appelez à la liberté et qui vous vouliez et vous avez participé à ce vote et vous avez voulu élire un nouveau président، وعلاش vous ne dénoncez pas الضرب وش صار، الحقره اللي صار قدام عينيكم؟ Donc نتوما en fait vous ne croyez pas à la démocratie. ما تقدرش تتشارك في انتخابات alors que الانتخابات مسار سياسي سلمي، مسار سياسي ديمقراطي، مسار سياسي، كي تقول مسار سياسي ديمقراطي معناتها فيه حريه حقوق الانسان، حريه المراه، حريه التعبير. وانتم تشوفوا الناس ينضربوا قدامكم. يعني ما شفتش انا كيفاش واحد يكون عنده الشرف يدخل مركز تصويت. ويشوف كي يخرج من مركز التصويت يشوف déjà ولاد بلادو ولا بنات بلادو يضربوا فيهم ويرفدوهم في سيارات ويدوهم وما يزيدوش يسمعوا بهم لحد الان. C'est une catastrophe, la situation actuelle, elle est catastrophique. وانا نقولها لكم ونعاودها لكم، حنا رانا ماشيين في خطوه في خطوه في خطوات مصر باش يديروا لنا السيسي. هذه باش نفهموها مليح et cetera. Maintenant, تبون, il a parlé de dialogue, il a parlé de mesures زعما ويفتح بابو ويتكلم على الحراك. يا سي تبون، تعرف اليوم وليت رئيس جمهوريه، قبل ما نتكلموا على الطريقه اللي وليت بها رئيس جمهوريه، لازم تكون يعني تكون عندك شويه عقل، واذا راك حاب تدخل التاريخ، واذا صح تحب بلادك، واذا صح تدافع على السياده الوطنيه تاع بلادك، اول حاجه لازم ديرها انك تعطي امر لتحرير كاع les détenus d'opinion. لازم تخرج كاع les détenus، سجناء الراي، من الحباس. ما كاش واحد يعطيك قيمه ولا مصداقيه لو كان tu ne libères pas les détenus d'opinion et les détenus politiques. Sans compter que normalement في اخلاق السياسه ما تقدرش تشارك في انتخابات ديمقراطيه اللي تقول انت فيها ديمقراطيه وتشوف الحقره وتشوف الذل وتشوف الضرب وتشوف ناس في الحباس، ابرياء في الحباس. Déjà هناك تناقض في الاخلاق تاعك. قولوا معليش شاركت في الانتخابات وديتها بصحتك، اذا كنت انت تحب دير الحوار، الحوار انك تمنع من الجمعه الجايه وارواح، حتى اذا انت normalement حتكون رئيس جمهوريه من شهر ديسمبر، parce que la procédure, la loi, elle te dit quoi? Il faut attendre jusqu'au 25 décembre pratiquement, le délai pour le Conseil constitutionnel، المجلس الدستوري، يعطي يعني يصادق على النتائج الرسميه تاع الانتخابات هذه، باش من بعد نديروا cérémonie d'investiture، نقولوا jusqu'à janvier. Si réellement tu es un Algérien digne، يعني انسان يغير على بلاده كما كنت تقولها نتايا، لازم حاجه واحده، تحبس هذه la répression وتعطي اوامر انهم الشرطه والدرك والجماعه ما يدناوش الشعب الجزائري وما يدناوش للنساء، صح، ما يدناوش للنساء، parce que تضرب امراه كما نشوفها ماشي هذه ماشي قيمه، هذه ماشي رجله، هذه ماشي رجله. تضرب امراه، تضرب عجوزه، تضرب شاب جزائري، تحطه في طوموبيل وتجي رايح، هذه مش اخلاق، هذه مش رجله، وهذه ماهيش دوله لازم، وهذه الدوله، والدوله اللي دير هكذا دوله لا تحترم. وانتم اليوم، انت شخصيا تبون انخلع كي ايمانويل ماكرون ما حبش يستعرف بك، قال je prends note, je prends note et j'appelle au dialogue. Mais bien sûr qu'il prend note. واش حبيت؟ ايمانويل ماكرون ماشي كيما السيسي، السيسي ديكتاتوري، donc يستعرف بك نتايا ويستعرف بالنظام الديكتاتوري اللي حطك. اسبانيا t'a félicité parce que اسبانيا اي تدي الغاز من عندك ومديتو لها des avantages وعندها des gros avantages au niveau du gaz et cetera. Mais واحد كيما ماكرون ما يستعرفش بك. علاه ما يستعرفش بك؟ لانك رئيس اقليه. حنا ندخلوا في الانتخابات الرئاسيه. خاوتي خواتاتي، ناس بزاف ناس قال لك باللي يا جماعه انتم غلطتونا، الصحافه، بعض من الصحفيين اللي كيما حنا غلطتونا، كنتوا تقولوا باللي ميهوبي خرج لنا تبون. يا جماعه قراو، s'il vous plaît, apprenez à lire. Ne faites pas des reproches quand vous ne lisez pas. Il faut apprendre à lire. Nous étions les seuls sur Algérie Part et nous avons l'article, on peut le republier. وعندنا l'article حنايا، وكنا les rares اللي قلنا يا جماعه il ne faut pas enterrer تبون. قلنا باللي هذه كاع ميهوبي ça peut être une mise en scène، باللي يخدموا بعز الدين ميهوبي باش يديروا تضليل اعلامي ويتمسخروا بالناس ويمانيبيليو الناس، من بعد يخرج لك un autre candidat ويخرج لك من بعد le vrai candidat du système يخرج هو، c'était تبون. وحنا كنا مع الاولى اللي كنا نقولوا بلي تبون c'est le candidat du système, c'est le favori de Gaïd Salah et cetera. On n'a jamais dit que Mihoubi a remplacé définitivement Tebboune. L'article existe. لازم تقراو، اقراو برك يا جماعه وتشوفوا بلي l'article درناه واحد 4 ايام ولا 5 ايام قبل، سمانه قبل ال vote، قلنا بلي c'est possible تبون مازال عنده ما ماتش، ما لازمش نقتلوه، il faut pas l'enterrer, il a encore des chances. Maintenant, واش صرا البارح؟ لازم تفهموا مليح واش صرا البارح. كي بداو الانتخابات اسبوع قبل قومة تبون، واش داروا له؟ تبون حبوا يكسروه. باش نفهموا مليح، شكون اللي كان يحب يكسروه؟ ماهوش القايد صالح. يا جماعه نفهمكم مليح باللي المؤسسه العسكريه عندها بزاف les clans، وكاين des petits généraux ولا des petits officiers supérieurs، يعني ils ont profité de l'anarchie du pays pour essayer de prendre du pouvoir et d'essayer de s'impliquer en politique et impliquer leur choix. انا كنت نقول لكم يا جماعه ما تتبعوش الروايات تاع الخرطي، ne suivez pas les fake news. حنا Algérie Part نحن الوحيدين on a fait une émission. وكتبنا des articles là-dessus وقلنا باللي اللي عنده الحكم حقيقه في الجزائر هما ثمان رجال، هما قايد صالح chef d'état-major، بن علي général de corps d'armée et حاكم la garde républicaine، عبد الحميد غريس SG secrétaire général du ministère de la Défense nationale، les chefs de région كيما مفتاح صواب تاع la deuxième، علي سيدان تاع la première، شنقريحه، سعيد شنقريحه تاع les forces terrestres، بومعيزه تاع les forces aériennes. هاوليك اللي محاكمين حقيقة الدولة، اللي عندهم الحكم. وقلنا باللي هادو السبعة ثمانية هما اللي راهم يتلاقاو بيناتهم ويتلاقاو في وزارة الدفاع الوطني، و pratiquement كل يومين 3 ايام كانوا يديروا réunion ويديروا القرارات، اهم القرارات، واهم هما اللي داروا الخريطة السياسية. وعندهم خريطة سياسية، والخريطة السياسية كانت فيها 8 9 9 exactement 9 ولا 8 pages qui a été écrite قبل ما يطيح بوتفليقه. Déjà وجدوا الخريطه السياسيه تاعهم، يعني قبل ما ينحوا بوتفليقه début avril، في شهر مارس بداو يتلاقاو بيناتهم وداروا une feuille de route politique. هادو هما les vrais décideurs. ميهوبي ce n'était pas قايد صالح اللي كان يعاون فيه، ما تغلطوش الناس، وحنا ما قلناهاش. اللي كان يعاون فيك في ميهوبي شكون؟ Général-major وسيني بوعزه. بوعزه، général وسيني بوعزه، c'est le responsable de la DGSI, de la Direction générale de la sécurité intérieure, qui est l'une des branches du service secret. شكون اللي كان يعاونو تاني؟ Général-major دحماني. Général-major دحماني، زروق دحماني، il était le responsable de l'action sociale, des œuvres sociales du ministère de la Défense nationale. من بعد بداو يتقربوا d'autres généraux، تقربوا par exemple من général محمد، major محمد قايدي. محمد قايدي قنعوه، قال لك امشي معانا، لازم نعاونوا ميهوبي، شاب وكذا، خير من تبون، وتبون عندهم مشاكل مع الفساد وكذا. داروا un clan بيناتهم، ولكن le clan هذا il n'est pas puissant. هادو سيدي هادو خضره فوق طعام، محمد قايدي، وسيني بوعزه، دحماني، ما عندهمش pouvoir en Algérie. يعيط لهم القايد صالح، يبول عليهم، يقول لهم روحوا تركوا على روحتكم. C'est pas عشان كده حيزكي عليهم يروحوا يخرجوا. C'est pas eux les décideurs. هادو c'est des petits joueurs حبوا يلعبوا، كانوا دايرين في بالهم باللي ميهوبي يقدر يعجب المؤسسه العسكريه، يعني يقدر يعجب قايد صالح وجماعه لاجل علاقاته مع الامارات وكذا وكذا. Donc هما راحوا عطاو له، راحوا حكموا ميهوبي وعطاو له واحد الروايه، يعني قنعوه باللي اصدم، حنا رانا معاك والقايد يحبك. والقايد وش يقولوا له؟ كانوا يقولوا له بالقايد يعيط لك الشاعر ويحبك ويعجبك، وماذا به يدير شاب ماهوش حاب يحط واحد كيما تبون ولا كيما بن فليس. ميهوبي مسكين نية، ما عندوش في الراس، اصدم. و les hommes d'affaires اللي كيسمعوا، زرايمي، طورش، لوهيبي تاع وهران، certains hommes d'affaires كيسمعوا راحوا عاونوه. من بعد واش داروا؟ هذا محمد قايدي وبوعزه داروا une enquête، داروا ils ont lancé des enquêtes على تبون. وكي حكموا comment il s'appelle الاخر، عمر عليلات، qui était l'un des bras droits de تبون، وحنا حكينا عليه، حنا على عمر عليلات حكينا عليه قبل ما يجوا يحكموا الحبس et cetera. Les articles d'Algérie Part sont là. كي حكموا عمر عليلات et cetera، حبوا يدكوه الحبس، صح القايد ما قالش لا لا. Mais القايد موجود عبالكم، قايد، سعيد شنقريحه، هادو ils sont rusés. هادو les vieux généraux عندهم الحيله، تعلموا الحيله في les académies soviétiques وتعلموها في الجبل. قايد صالح عنده الحيله هذيك، المجاهدين تاع le maquis et cetera. خلى الاخرين، خلى les petits généraux يطيحوا على تبون. وهنايا كي حطوا عمر عليلات الحبس وقايد صالح ما دخلش روحو، محمد قايدي، وسيني بوعزه و comment il s'appelle général دحماني عم بالهم باللي خلاص، باللي تبون كسروه، قايد ماهوش مع قايد صالح ماهوش معاهم. هنا ركب الموجه، انيس رحماني تاع النهار تيفي ركب الموجه، الشيوخ ركبت الموجه، الجزائريه ركبوا الموجه، شعب كبير ركب الموجه. كاين ناس كانوا يمدوا دراهم تبون، جبدوا على تبون، راحوا عند ميهوبي. حتى les diplomates étrangers وداوهم في la manipulation. Les ambassadeurs étrangers à Alger قال لك خلاص واقيلا apparemment c'est ميهوبي. Jeune Afrique كذلك ركبوا في الموجه وداروا واحد l'opération de promotion importante pour ميهوبي sur Jeune Afrique. Tout ça c'était du خرطي، parce que ما على بالهمش، ما يعرفوش النظام الجزائري كيفاش يمشي. النظام الجزائري ما يحكموش واحد كيما قايدي صغير. يعني في بالكم النظام الجزائري يجي واحد كيما قايدي ولا بوعزه عنده يحكم، يعرف manipuler. حنا noblesse، حنا كتبناها في Algérie Part. Tant que ما الشنقريحه ما يمشيش معاك، tant que قايد صالح ما يمشيش معاك، tant que بن علي ما يمشيش معاك، ما عندكش un soutien. C'est ça le véritable soutien. خلاوهم قايد صالح وجماعه، خلاوهم في نيتهم. تخرج كانت هم علاش خلاوها؟ Parce que خرجت عليهم هما. Pour eux, ça les arrangeait que les gens arrêtent de croire que Tebboune était déjà président, il allait déjà gagner. Ça les arrangeait, ça les arrangeait, parce que كانوا حابين زعما يعطوا اكثر مصداقيه لل vote تاعهم. Donc il fallait que Tebboune soit cassé, détruit, tabassé par النهار، شروق و les autres médias اللي كانوا مع ميهوبي. كي حق وقت ال dernier virage تاع ال vote زادوا خلقوا l'affaire تاع بن فليس parce que كانوا خايفين من بن فليس يديرونجي شويه ميهوبي، خلاوهم. كي بدا ال vote, qu'est-ce qui s'est passé réellement? C'est que هو تبون كان déjà حشاها الميهوبي والاخرين parce que خدم الخدمه تاعو sur le terrain. Moment الناس تسب في تبون وطيح عليه وتكسر فيه، تبون كان يخدم الخدمه en coulisses. Le FLN, officiellement, la direction du FLN قالت لهم روحوا فوتيو ميهوبي، ولكن les militants du FLN مشاو كاع مع تبون، ما مشاوش مع ميهوبي، لانه الفرق لانه l'actuelle direction تاع ال FLN, elle n'a aucun contrôle sur le FLN. وشكون اللي مشى مع ميهوبي؟ l'MPA، تاج، احزاب ميكروسكوبيه، يعني ما عندهمش قيمه كبيره، ما عندهمش ناخبين، ما عندهم والو. ماشي كيما تبون. تبون il a ratissé là, en plus au sein de l'institution militaire، الجنود وكذا، هذوك كاع مشاو مع تبون، كاع فوطاو مع تبون. C'est-à-dire que déjà الاقليه في الاقليه تاع الجزائريين اللي فوطاو في هذيك الاقليه، بلا ما يترافيكي ال vote، بلا ما يترافيكي ال vote، déjà تبون كان يخرج رابح. علاه؟ Parce que هو déjà il avait déjà ses propres partisans وعنده هيبه وعنده قيمه اكثر من اللي ميهوبي. ميهوبي يا جماعه ماهوش ميهوبي. Dans n'importe quelle élection, n'importe qui peut le battre, n'importe qui peut le battre. يعني انا غدوه n'importe خويا صغير تحط في انتخابات يغلب ميهوبي. ما عندوش شخصيه ميهوبي، ما عنده مسار ما والو، وزير الثقافه واش حاجه سهله. Par contre, les réseaux de تبون كانوا يخدموا بالعقل وكانوا يدوا في الضرب. كانوا تبون كان يدي في الضرب وكان ساكت وكان على باله واش راح يصرى. وكان ونهار كي لحقت البارح في الليل واش صرا؟ انهم rappelez-vous البارح كي بالعيد كي ميهوبي كي بن قال لك كاع لازم لنا deuxième tour، كاع لحقوا un deuxième tour. Ce qui s'est passé هنا، ce qui s'est passé, je vais vous raconter ce qui s'est passé هنا. الحلقه المليحه كاع هما كي شافوا بلي تبون صح ما تكسرش وباللي اغلب الانتخابات صح وداها، يعني sans trafic داها. Mais comment تبون il a été aidé? Il a été aidé en annulant les votes تاع بن قرينة، parce que بن قرينة il a dépassé ميهوبي. Donc صحاب ميهوبي, ils espéraient que يخرجوا يعاونوهم، يعني كانوا حابين باللي بوعزه، les généraux بوعزه ولا قايدي والاخرين, ils vont intervenir pour aider ميهوبي باش ميهوبي هما يطلع يرموا له على شويه les votes باش يطلع deuxième tour. وفي ال deuxième tour صحاب ميهوبي قال لك عندنا واحد 15 يوم de campagne électorale، نكثروا الحس نربحوا تبون. هنا وين قايد صالح يضرب فوق الطابله ويقول لهم ما تدناو والو. Au contraire، علاه كي عيطوا قايد واش داروا؟ Exactement à 22h30, vers 23h, يبعثوا ب rapport l'état-major qui était en réunion. Les 8 hommes هادو كانوا en réunion في ال ministère de la Défense nationale. قالوا لهم يا ودي ميهوبي راهو بعيد، لو كان نديرو deuxième tour تخرج معاه بن قرينه، بن قرينه ضد تبون. Le chef, le haut commandement militaire قال لهم جماعه، un deuxième tour avec un islamiste contre un nationaliste, il n'en est pas question. On n'acceptera jamais un islamiste au deuxième tour. C'est bon. بن قرينة عطينا له شويه قيمه دخل في الانتخابات. Alors c'est bon. Vous annulez, vous faites une manœuvre, vous favorisez directement Tebboune et vous annoncez le résultat demain, Tebboune président. واش يديروا؟ Il y a des bulletins qui étaient favorables Ben Grina et favorables Ben Flis, شويه الميهوبي, ils ont annulé. Ils ont annulé ces bulletins-là. قال لك هادو c'est des bulletins qui n'étaient pas corrects. يعني ما ils sont pas conformes على حسب la loi électorale. Quand ils ont annulé les bulletins تاع بن قرينه وتاع علي بن فليس وبالعيد surtout وشويه الميهوبي، طلع تبون لقى روحو اكثر من 51%. كي تفوت 51% خلاص اداها la majorité. حنا وين يعاونوا تبون؟ يعني المؤسسه العسكريه، مش المؤسسه العسكريه، يعني قايد صالح وصحابه ما عاونوش تبون بزاف pour réaliser, parce que déjà كان راح يديها لانه سياسيا وال في التنظيم تاعو، في l'organisation تاعو, il était plus crédible. زاد عاونوه في الليل نحاو, ils ont annulé les bulletins de vote pour certains كيما بن قرينه وبالعيد وشويه الميهوبي وهو طلع. هذه هي الحكايه. دوكا maintenant, remarquez مليح، والاخرين ما عجبهمش الحال زعما كي بداو يتصلوا بهم قال لك جماعه, c'est bon, vous pouvez ni contester ni والو. اللي يهضر اللي يهضر. ياك البارح كانوا يحلوا في فمهم وين راهم جماعه ال deuxième tour؟ ميهوبي قال لك راني طالع deuxième tour وحقي. وبلعيد قال لك انا عندي 32% deuxième tour وحقي، وبن قرينا قال لك انا deuxième tour. واليوم في conférence de presse كاع سكتوا، كاع خرجوا كي التوتو كي ال caniche، قال لك هو لا، نحن نستعرفوا بالانتخابات، مبروك للتبون. بن فليس قال لهم انا خلاص je me retire، بن قرينا قال لهم انا ثاني je me retire de mon parti، ميهوبي قال لك انا باش نعاون فيه، وبلعيد كيف كيف. يعني في اربعه عيطوا لهم وقالوا لهم c'est bon، خلاص الفيلم، vous pouvez faire ni recours, ni. Je n'ai jamais vu une élection présidentielle sans recours. Même pas un petit recours. وهذه les élections, ça s'est mal passé. Tebboune en personne, le gagnant, l'équipe تاعو elle a repéré des cas de corruption, des cas de fraude، يعني هو الرابح هو واشتكى. و c'est vrai parce que جماعة ميهوبي حبوا يعاونوا ميهوبي في بعض الولايات، حبوا يعطوا قيمة خدمتي، mais les bulletins qui ont été donnés à ميهوبي ils ont été annulés 11 تاع الليل. هذا ما كان جوز، ils ont été annulés، les bulletins de vote annulés. جوز تبون. في ربعة عيطوا لهم بالتليفون، زقاو عليهم، قال لك بلع فمك. Plus كي داروا اليوم les conférences de presse, ils se sont tous retirés، ويعطيكم الصحة وبقاو على خير، on a joué notre rôle, on peut aller. ما عندوش شرعية، bien sûr ما يقدرش يهضر. كي يعيط لك مصالح الامن العسكري، كي يعيط لك مصالح الامن العسكري et cetera ويهضر معاك et cetera, c'est normal تخاف. Maintenant هادي sur la victoire de تبون، هاني شوف les commentaires كي نقول لك les chiffres, 9 millions d'électeurs. Bien sûr, certainement il n'y a pas eu 9 millions, on est tous d'accord, mais هوما ils ont gonflé, mais ils n'ont pas beaucoup gonflé. Il n'y a pas 9 millions, mais il y a au moins 4 jusqu'à 5 millions qui ont voté. ونقدروا نحسبوهم. يا جماعه، كاينه اقليه تاع الشياتين يحبوا يفوتوا في الجزائر. عندكم شكون يفوتي في الجزائر؟ باش تفهموا مليح qui vote en Algérie: les membres des corps constitués, les 200 000 policiers, 200 000 gendarmes, les réservistes de l'armée, les militaires dont on peut, ça, déjà عندنا واحد 800 000, etc. زيد quelques fonctionnaires, on a 2 200 000 de fonctionnaires. Il y a beaucoup de fonctionnaires qui sont intégrés au RND, qui sont au FLN, au moins 500 000 منهم نقولوا يروحوا يفوتيو، déjà عندنا 1 million et demi et quelques. زيد كاين ناس مستقنعين، شياتين et cetera، واش تقول لهم السلطه يتبعهم، واش تقول السلطه تبعهم، وهادو الناس sont minimum 500 ولا 600. Déjà on a dépassé 2 millions. زيد كاين جزائريين واحد اخرين من الجزائر العميقه عندهم من التقاليد تاعهم انهم ينتخبوا في بعض الولايات، اليزي، نعامه، تندوف et cetera. C'est des régions وين الناس تفوتي parce que pour le vote c'est une cérémonie، بيخلطوا بين الوطنيه، يقول لك الدوله قدنا نفوتي ونقعد نفوتيو. غالب الثقافه السياسيه مازالها قديمه في بلادنا، وحنا ماناش la Suède يا جماعه، لازم نعرفوا بلادنا، ما نقدروش نكذبوا على روحتنا. حنا ماناش la Suède، ماناش الامريكان، ماناش اليابان. كاين ناس مساكن، واش تقول لهم الدوله يزيدوا. زيد عندك واحد minimum واحد مليون جزائري كانوا خايفين، قال لك بلي الحراك ما جاب لنا والو، وحنا خايفين، وحنا الاقتصاد راه هابط والدوله راهي طايحه وانا خايف من المستقبل. راحوا فحشوها لهم بال propagande médiatique, la manipulation، راحوا فوتاو. Donc on peut dire qu'il y a pratiquement 5 millions d'Algériens qui ont voté. Peut-être pas 9 millions, mais 5 millions. Après, comment ils ont exagéré les chiffres, voilà, ils ont comptabilisé plusieurs fiches, les morts, etc. Là, avec un chiffre, ce qu'il est. Mais le plus important, c'est pas les chiffres. Peu importe, le chiffre n'est pas important. C'est pas combien de personnes sont votées, c'est comment le processus électoral داروه. C'est كيفاش عاونوا تبون باش يطلع. Maintenant كي طلع تبون، فهمنا راهي سقله كبيره، هذه راهي سقله كبيره. Donc كي طلع تبون، تقولوا لي واش لازم نديرو؟ الحراك لازم يكمل، naturellement لازم يكمل الحراك، ولكن لازم نروحوا الى حلول سياسيه حقيقيه. Est-ce que تبون لازم نهضروا معاه؟ Certainement لازم نهضروا مع الغاشي كاع. Il faut faire pression, il faut faire augmenter la pression. قبل ما نهضروا مع حتى واحد، il faut comprendre باللي هذا تبون كيفاش، ودوك هذا تبون واش راح يدير عندهم هو، واش راح يديروا، c'est quoi leur stratégie. يعني احنا في الحراك نحبسوا toujours نعرفوا نقلقوا qu'est-ce qu'on doit faire, mais avant de faire, il faut comprendre ce que le système va faire. حنا المشكل تاع الحراك واش صاري؟ انه السلطه قدرت تربح شويه الحراك، sauf que moi je l'ai écrit اليوم, encore une fois نعاودها، la proclamation ولا l'élection ولا la désignation، سموها كيما تحبوا، de تبون n'est pas une défaite pour le حراك. Je le dis, je le redis, n'est pas une défaite pour الحراك. علاه n'est pas une défaite? لانه الحراك نجح بالخميس malgré التهديدات، malgré الاستبداد، malgré الضرب، خرج برا في الشارع واعطاه صوره حقيقيه باللي اغلب الجزائريين ماهوش مع النظام، وكاع الصحافه الدوليه تكلمت بحقيقه وقالت باللي الجزائريين راهم ما فوطاوش وما تكلموش، ولا الانتخابات ما عندهاش الشرعيه. واشنطن اليوم تكلمت وقالت باللي صح نستعرفوا بتبون، ولكن حنا رانا نساندوا وما زلنا نساندوا في الحراك، وهذا مربح كبير. معنى الحراك بدون اليات سياسيه، بدون ممثلين، بدون احزاب سياسيه اللي عاونوه، وحده. قدر يجبر القوات العالميه تستعرف به، وهذا راه نتيجه كبيره ان الحراك. انا شخصيا ما كنتش نستنى بلي الملايين من الجزائريين يخرجوا بالخميس ويديروا الضجه، يعني الضجه الكبيره هذيك وين العالم كاع شاف بلي الانتخابات، هذا الرئيس تبون رئيس اقليه في الجزائر، ماهوش رئيس كاع الجزائريين، هو رئيس اقليه. Donc الحراك ما خسرش، فهموا مليح، ما خسرنا والو، au contraire، هذه c'est qu'une bataille et la guerre elle est longue et la guerre elle est longue. Par contre، الحراك فاش خسر؟ الحراك نقصته الحيله. الحراك ما عندوش حيله تاع النظام. النظام، الحراك يدير حاجه، النظام على بالو الحراك واش يدير، ولكن الحراك ما على بالوش النظام واش يدير. Autrement dit, on se bat contre un ennemi qui connaît nos stratégies, qui connaît comment on fonctionne, mais nous, on ne le connaît pas. On ne sait pas comment il fonctionne. Et l'erreur des Algériens, c'est de simplifier النظام تاعهم. Le régime algérien n'est pas simple, n'est pas du tout simple, il est même très complexe. Donc il faut, si vous voulez qu'on change le régime en Algérie, si vous voulez qu'on change le pouvoir en Algérie, il faut d'abord arrêter de sous-estimer, il faut le comprendre et savoir ce qu'il va faire. وهذا هو الدور تاع الاعلام الحر، انه يعطي معلومات جديده بمصادر موثوقه كما نقولوا، avec des véritables sources, avec des véritables informations qui sont confirmées, qui sont réelles. Comme ça va aider l'opinion publique à militer sur le terrain ولا à se préparer ولا à envisager des actions politiques. تبون راح يربح. شوف، تبون الهدف الاول تاعو اليوم دوكا كي طلعوه داروا رئيس جمهوريه هو ربح الوقت، يربح الوقت باش يقول لك نربح وقت باش نكسر الحراك. هما في بالهم ils ont une seule stratégie، هما سلمية الحراك خلاص داتهم dans un piège وكسرت لهم كاع les stratégies تاعهم. ما يقدروش يتيريو على الجزائريين parce que الجزائريين ماهمش يتيريو، ماهمش يضربوا، ماهمش يحقروا. ما يقدرش يقتل الحراك ولا يضربوا بالرصاص parce que la communauté internationale ne va jamais l'accepter et le Hirak il est resté pacifique. C'est pas comme les gilets jaunes، راحوا كسروا وكان كسروا et cetera، كان وسائل الاعلام الجزائريه تيري تضرب وترفد الحباس. واش يدير؟ يقول لك انا اذا هما عندهم السلميه، انا عندي الوقت. هو النظام حاب يكسر الحراك بالوقت. تبون واش يدير؟ يدير لك دستور جديد فيها انتخابات référendum. Déjà هادي راه يلهينا بالدستور، ها واش راح ندير فيه، واش ندير فيه وما على باليش. Déjà راح يربح فيها وقت. من بعد il va libérer certainement, il va libérer certains détenus. من جونفي يروح il va libérer quelques détenus، يخرج لك بورقعه، يخرج لك كريم طابو ويربح بهم شويه وقت. ومن بعد يحب يجوز المعارضه ويدير معاهم une conférence ويتحاور معاهم، يعرضهم بالك يجيهم قصر المراديه ويستقبلهم باش يربح وقت، باش يلعب على الحنانه تاع الجزائريين، باش يمانيبولي. وحنا les Algériens غالب حنا بالحنانه on peut avoir les citoyens algériens. من بعد يدير انتخابات تشريعيه مسبقه، il va dissoudre le parlement بالك الربيع هذا ولا maximum la rentrée sociale تاع 2020. هو الهدف تاعو انه يسير البلاد واحد العام ولا عامين، وفي العام ولا عامين هما يلهوا فينا ويخرجوا لنا ملفات واحده اخرى، ويحكم لك بعض الناس تاع الفساد ورموز الفساد، يرميهم في الحبس ويدير لك محاكمات ويخرج لك des histoires. الهدف الوحيد تاعو انه يلهي الناس ويربح عامين 3 سنين. في العامين 3 سنين ديناميكيه الحراك تقدر تسقط لو كان ما تجيش حلول سياسيه واحده اخرى. هو على بالهم باللي النظام على بالهم باللي الحراك ماهوش حاب ينظم روحه سياسيا وما عندوش ممثلين. يقول لك انا نربح بالوقت، ندير تغييرات سطحيه، نخرج هذا من الحبس وندخل واحد اخر، ندير دستور جديد بصح ما نطبقوش وما نديروش مليح كاع وما نديروش في صالح الديمقراطيه ب 80%، ندير برلمان جديد باش نحي باش ما يقدرش يقولوا لي في الدول الاجنبيه باللي ما عندكش برلمان، ما عندك برلمان تاع تمسخير ولا ما عندكش شرعيه في البرلمان، ويربح وقت. واذا هما الوقت اللي في هنا المشكل، الوقت في صالحهم، لانه حنا عندنا بلاد لازم نسلكوها، عندنا une course contre la montre. On doit changer le système pour sauver ce qui reste à sauver, parce que déjà l'Algérie elle est sur le bord de l'effondrement. هاوليك المشكل، هاي لك المعادله السياسيه اللي راح نكونوا فيها اليوم. On peut pas tout vous dire dans une seule émission, خاوتي خواتاتي. On peut pas tout résumer. C'était juste une introduction un peu. On vous a raconté ce qui s'est passé في la soirée électorale هذه اللي صارت البارح. وحكينا لكم باللي وحنا كي نتكلموا على المعلومات حنا ماناش مش متفقين مع الانتخابات ولا، نحن صحفيين عندنا الاحترافيه، le professionnalisme, et de décrire ce qui se passe et d'expliquer pourquoi ça se passe, comment ça se passe, de raconter les dessous de ce qui se passe. Comme ça, on va permettre à l'opinion publique de notre pays de se développer et d'aller vers le meilleur. خاوتي خواتاتي، je vous remercie énormément. يعطيكم الصحة اللي تبعتونا اليوم. J'espère que ما طولتش عليكم بزاف و j'espère que فهمتوا واش صار في البلاد، وتبعونا pour d'autres.